بس ريلي ما عارف له. يا دمع العين. إلك بس انت قلبي ورجيته ودمع العين يمك. ورجيته. ورجيته. ابتعد كلمة لخيته. ورجيته. ترجيته يعني. الثاني والله. إلك بس انت قلبي ورجيته. فتحته. إلك بس انت قلبي ورجيته ودمع العين يمك. شنو يعني؟ دمع العين يمك. شنو؟ رشته. رجيجه سويته. بركة. رجيجه مال ماي. دمع ودمع العين يمك. ورجيته ابتعد كل من نخيته. ورجيته. ورجيته ولا صاحب جان ومر عليه. اول ما جاني دخل فيه. بس بعدين تحليل مضبوط ولا ما مضبوط؟ ها؟ احنا هسه شوية مي، اكو مي رجيجه نسميها. يرتج. ابو علي وياي؟ رجيجه لو ناشفة، اذا رجيجه ماي. اي دمع العين يمك. ورجيته. رجيجه يعني غيرته. الخ بس انت قلبه ورجيته ودمع عين يمك. ودمع العين يمك. ورجيته بتاعت كلمة نخيته. ورجيته ولا صاحب جانه وما عليه. ترجيته يعني هاي تاخذ. صدقت الدهر صارت. هذا شديد العزم قلبي. هذا عقد اللي حياتك مش عاطل. غير شاعر نسيها. حياتك غير عاطل. هذا سعودية أبو زاد من قلبهم قاعد. عنده أمه ما يطالب؟ أنا بغير رحمة الله. عند بيت عجيبة منه أحط منه أنا لقيته بس قبل أنا نسيت. بعد ناسي. أنا بغير رحمة الله اشتاق كل يوم. كذا فد يوم تخلص رحمة الله. كذا. الصبر على الضمير والسجاد شراي. سامع؟ صبر؟ سامع؟ لا. لا. جا خلنا نجيب سالفة. وياك. حج مجهول الله يرحمه. اي. حاط بكسر الحسين يم راس الحسين يبعد بالمساكين. جا داي ماكو بيوت وما ادري شنو. اي. حج مجهول معزب قرام ولا شنو؟ قرام. عربهم مش ما يزرعون قالوا ماكو طعام كذا الشيوخ موتنا وما يزرعون. والفرات ودجله يضحى الماء صار من ملايين السنين. البشر تحطه يخضر. على ذاك الماء وعلى ذاك نختلف. روح والدك ويبكون هذا الشيطان يمنا قفة قفة 10 كيلو 15 كيلو من تقدر اجيب لك وسط الماء. اطشها اطشها وكلها فايده. ضل عايش فيها سنة بكبر. الجيب مالها ما يعرفون الا والتبن والطعام. ما ادري وين كان طب نضيف لي قاع قال صاف دار العائلة تلقاها فرخ نسوان المفروض تباكر البيت. لخه فيها 300 400 نسوان المفروض. صح البنات والنسوان انا تعبتها. وين؟ كل سنة تدور ما يحط على الدار يفرون ولا سجن. لانه ما عندها ما صار ولا حطنا ولا سجن. جاي الحسين سلام الله عليه. السلام. زار الإمام الحسين طاف عليه زاره وراح صلى ركعتين الزيارة وقام بدون رفع راسه نفسه. قال نبي لك. ايه. شلون؟ قال له ابي لك الصبر علقم يا ابو السجاد شو الراي؟ الصبر علقم شو الراي؟ وخاف يعم على العربان. خاف يعم على المخلوق. على العربان المخلوق لا. وخاف يعم على العربان شراي. انا ادري بك الماي الوجه. شراي. شراي جبت لك ماي وجه البيت. الله الله. يقول واحد جاء قال تحج مشهور، قال لك واحد بالباب يسحب. هاي. اجا قال انت رايد، قال حج مال ذاك براس السوق. اجا قال انت رايد، قال لا ذاك بالبستان اللي يطلع جوا بالبستان. ايش هو؟ اطلعوه ابو بو بالبستان. السلام عليكم، انت رايد؟ قال ايش عندك؟ قال لا واحد يطلب فلوس. هو هذا حاجزني. والنور. ايوه يستاهل. قال ايه، قال قال لك هذا البعران بين 50 بعير محملات 50 بغل و50 زماتكم ويجي اسمه كل شيء بيه محملات. ما ضل سوق. اي وهذا خسر ما تغنم بيه 200 ولا ايش كذا لك يقول هو يطلبني. وهاي لا ما لا يروح حساب. وهاي مدة هذه الفلوس وداك اياها ويعتذر. قلت له خلنا احبك. انا حضر احبه من حلمي. انا حاضر خلاص. بالضبط. عرفه بعد عرفه بس غير اقول لك. هي توجع القلب، انا ادري بك الماي الوجه الشغال جبت لك ماي. لا عاتل. الله لا لا ما تشوف. ما لهم مخلص. بداية شلون بدايته؟ الصبر علقم يا ابو السجاد، شو الراي؟ يبسط كلش. شنو الراي؟ بعد وين يطوش وين بطاي.